منار الخطيب. بشتغل سينيور بروجكت مانجر في سبرانس، شركة سبرانس. لأنه ريليتد قوي بالاكسبيرينس بتاعتي. من أول ما اشتغلت في أول شركة رحتها أنا دايما concerned بالشركة وضعها كله ايه، وريليتد ازاي للشغل بتاعي، ازاي بيأثر على شغل كل حد في الشركة. فأنا دايما concerned بالستراكشر بتاع الشركة بيأثر ازاي، استراتيجي إيه، انا هوصل للاوبجكتيفز بتاعت الاورجانيزيشن ازاي. لما شفت الديمو بتاع التريننج حسيت ان هو ريليتد قوي باللي انا بشتغل عليه طول عمري، وان هو يفاليديت حاجات كتير من اللي انا بشتغل فيها، وده اللي حصل فعلا. فرق معايا في انه كان في كده ارياز انا عندي ميسنج، وفي جابس بين الافكار اللي عندي، في فاليديشن لارياز معينه انا اشتغلت عليها. فحسيت ان التريننج ربط لي كله ببعضه، واداني كده structured approach او framework اقدر اشتغل من خلاله وافيد الاورجانيزيشن اللي انا بشتغل فيها بشكل احسن. هو الصراحه التريننج اداني تولز متخصصه اكتر في ان انا ازاي اطبق الحاجات اللي انا بعملها. احيانا في الشغل بتاعي كنت ما ببقاش عارفه اوصل للبوينت اللي انا عايزه اتكلم فيها، او ازاي انا هربط ده بالشغل بتاع الاورجانيزيشن، او انا عايزه استفيد منه ازاي. فهو اداني سيت اوف تولز، او زي ما نقول تول كات كده في كل اريا من الفريم ورك، اقدر بيها اعمل اكشن بالبلان خليني اطبق بشكل احسن. التريننج اكسبيرينس وذ نيفي كلاف، حاسه انه التريننج سيت اب كان بيساعد قوي على فكره ان انا اطبق كل حاجه هاندز اون على التولز اللي انا خدتها. باقي الناس اللي موجوده في البوت كامب عملوا فاليو تانية للبوت كامب. الاكتيفيتيز والاكسرسايزز اللي الدكتور خالد عملها على طول البوت كامب خلت الواحد يبقى مور انفولد في التريننج. فاوفر اول مبسوطه جدا. طيب حابه اشكر الدكتور خالد على الاكسبيرينس اوفر اول. حابه اشكره على ذكائه في اختيار الاكتيفيتيز برضو، وازاي هو ادار البوت كامب عموما، وانه يحسسنا ان احنا كلنا بكامة فاميلي، مش ناس جايه تاخد بوت كامب وخلاص. فكره ان انا ابقى براكتس كل حاجه باخدها، دي خدت التريننج لحته تانية.